السكتي اللي السكتي. واش هادشي اللي بيطلو؟ واش راك عمي موح؟ راك مليحة. والله غاية. مين تسكن؟ سمي حاج طهرية. تبغي القهوة ولا وسخ؟ غادي نوسخ انا جماعة تاعك كذا. ودو طانا تكاين. اودي راهي على راسهم عمي موح. واحفر. حي. وكيران. والكيران. الكيران ما ديما كلا خار. لكن يو غير صاب شابيرو هذوك من يهبطوا في الخار. حنايا هبطوا نتمشيو من البرقيقة. صح اسمع نقول لك حاجة. واه شخصي. كي تولي هبط البرقيقة وتولي حافظ حاجة تفكرها ولا لا؟ لا اودي واش ما تفكرها هبط تمشي عرق يسيل تمسخر بينا واش تفكر؟ كي تولي كي تكون تسألك الأستاذة وتقول لك غني لها غني لي كاش غنية، شو تغني لها؟ بابا تليفون قول لهم. شو تغني لها؟ وعينيهم مبلقين وراه لاصقة. هذا ما كانش غني لها. ايوه صح اسمع نقول لك حاجة. باباك كتولوا رايحين للبحر شو تشرو مع طريق؟ شنشرو خبزة وشوية رونديلات كاشيرونا طول بحال نعومو. يماك شو تقلع على السرق ولا المتجر ولا تقلع كلش تهمبير. صح اسمع نقول لك حاجة. فاخص تا دوكا تسيب بصواشي وتزبل وتعطيك يماك تا ما يتقيسو. زي يقيسو في الحوش ما يقيسو. تنبير تميرة انت تنبير. صح اسمع اسالني شوية. اسمع كيف احكي لنا على حوالك انت وغانا نهضر عمي موحو. انا شو نبغي حوايجي مقطعين، نبغي الاديداس مقطعه كيما كتشوف هكا، نبغي نقرا ولا مقطع، نكون نقي ما نطيقش نمشي قدام كاع تمسخر بينا. نحشم. ما نبغيش انا نروح نشري اديداس، عندي Air Max 2015 انا حاطها في الدار، نمشي بليغه وتقشير. انا بك شيء كون من هبط بهذه الاديداس ما لقى شيء يصرى فيه. ها حي انا كل ما نهبط بالبليغه مانيش عارف نموت ولا مش، سبحان الله. بصح انا اقدر بتري منه. شو دخلك؟ حسيتني بقرة. قولي حسيتني بقرة. قولي حسيتني بقرة منه. انا هبط في شو انا كنت نبغي نهبط في القراية، نبغي في الحمار يطرح كي يبدا يجري يطلع مع الغرسه يبدا يطلع السيما اللور، نبغيها نموت عليها. انا نبغي نهبط في الساسون ولا في الايقاد. انا نبغي في الحمار، حمار يهبط ويبدا يذبح. هادي ما كاينش كيما الساسون 4 من الله عمي محمد ويلا جيري مانيش عارف. صح اليوم عملت لعب الجزائر والله ماني بيه وقلم مع بولاندو ولا مش عارف يقولوا له. صح بالصة شنو اللي جوا يلعبوا فيها؟ الله يار ثاني برشلونة وتشيلي بيترو. هادي شي بيترو شخص برشلونة مش عارف عمي واحد مسخر بينا تاو. صح اسمع.